هنشوف دلوقتي الحمام ده كان عامل ازاي قبل، وبعد كده اكمل الفيديو. طيب ليه الحمام طالع حلو ما شاء الله وبسيط؟ تعال ما اقول لك الاسرار. اول حاجه طبعا بغض النظر ان البورسلين ده اختيار العميل، لكن انا دوري ان انا اقسطه مظبوط، ان انا اوزع اناره مظبوط، اعمل حاجات شكلها بسيط وفي نفس الوقت تبقى مودرن، زي ان انا استخدم ارضيه الشاور من نوع خشب الاكاسيا اللي بيكون سعره كويس جدا وفي نفس الوقت بيقضي نفس غرض خشب التك. تعال نتكلم سريعا كده. السقف فلات، استخدمنا فيه اضاءه ليد لايت هاديه مريحه للعين. نفس الكلام بالنسبه للمرايه، هنا ليد لايت بسيط خلاص. طبعا اليونت بتاع الحوض من البورديوم، فهو طبعا ضد الميه تماما، سوفت كلوز، اكسسوري سوفت كلوز. هنا قسمنا الشاور بقطوع، طبعا هو مدفون جوه الحيطه والارض، وهنا في فاصل في الارضيه، فاصل زاويه علشان منسوب الشاور طبعا اقل من منسوب الحمام. ناخد بالنا كمان ان الشاور روم هنا متقسط فيه الخوارنق بتاع الاناره مع الشاور المدفون مع الخلاط بتاع الشاور المدفون. طبعا الرين شاور هنا مناسب جدا وكويس جدا جدا ليا كاستخدام، وانا واقف مرتاح رغم ان الحمام كان صغير جدا زي ما انتم شفتوه، لكن هو اتوزع صح واتقسط مظبوط. برضو الفراغات البينيه بين الحوض وبين الشاور والحركه بتاعتي مريحه كويسه جدا، وانا ما عنديش اي مشكله خالص في استخدام العناصر بتاعتي او الاجهزه اللي موجوده. باخد بالي كمان ان حاجه زي كده محابس الزاويه طبعا لو حاطين عليها ليزر وهي طبعا بالملي مظبوطه، نفس الكلام بالنسبه للمحابس هنا هي افقيا بالملي برضو بالليزر. كل الكلام ده مظبوط كما يجب ان يكون، بالاضافه ان الحمام لازم ينتهي بباب شيك يكون فيه كل التفاصيل الرئيسيه اللي اتكلمنا عنها في الابواب قبل كده. خلينا نقول الباب ده عموله موجود فيه جوان عازل للصوت. اقفل كده الباب واسمعني وانا بتكلم. انت سامع مني حاجه؟ اكيد لا، وحتى لو سامع فالنسبه دي اقل بكتير. طيب ايه تاني اعمله؟ لازم اقسط الحمام بتاعي مظبوط. هنا هناخد بالنا اللحام هنا في نص الجنب، اللحام هنا اهو موجود في نص الجنب ده، جميل. ومعايا كمان اللحام ده ماشي مع الفاصل بتاع الارضيه، واللحام العرضي ماشي مع عرض الحمام. لو عملت التركات اللي انا قلتها دي ان شاء الله حمامك هيطلع شيك وبسيط وكما يجب ان يكون.